عن عطري القديم كالمجنوني، أبحث عنه بكل شجوني، فهو الوحيد الذي اقتحم حصوني وعانقني ورافقني في كل شؤوني. أحلم مجددا بأن تتكحل برؤيته عيوني، عهد علي لئن وجدته لن تغمض عنه جفوني. ولما لا، فقد عهدته الخل الخليل، وكنت أشعر بألمه إن وضعت البديل، ويحمل من ذكرياتي الأليم والجميل. لذا سأبحث عنه بلا كلل ولا ملل، وسأفعل لأجده المستحيل. يا عطرا ليس له مثيل، إن وصفتك وأكثرت فيك الأقاويل، فليس هذا في حقك إلا القليل. فقدانك يهزني من وقت لآخر كالزلزال، وغيابك يقسمني نصفين كالهلال، وهواجس غيابك تحتلني أسوأ احتلال. وأدعو الله أن أجدك ليهدأ البال، حتى وإن أنفقت في بحثي عنك كل المال، فهذا لأجلك عين الحلال. والآن أذهب مجددا للبحث عنك والسؤال، لعلي أسعد بلقائك قريبا، ويذهب همي وحزني إلى زوال، وألتقيك من جديد. أيها العطر الهادئ الثائر العنيد، أيها العطر الشفاف اللماح العادي الجميل، أيها العطر الشهي البهي الندي الشجي.